دونك في الفيديو قلنا غنديروا واحد الريستفول اي بي اي. هاد الريستفول اي بي اي شنو غنحتاجو فيها وبلوتو شنو غنتعلموا في هاد الفيديو؟ غنتعلموا كيفاش نديرو، كيفاش نخدموا الاكسبريس جي اس، كيفاش نخدموا مونغوز، كيفاش نديروا لا كونيكسيون ما بين الكلاود اللي غنكريو فيه واحد الكلاستر مونغو دي بي ونكونيكتيوه الاكسبريس. شنو عاوتاني الجيزن ويب توكن اوثنتيفيكاسيون. غنديرو هادشي كامل، نحاولو نديروه في فيديو وحده نو كوبور ان شاء الله. دونك على بركة الله ينطلق النزال من سماها المها. هانتوما دابا هنا غنانيسياليزيو الفولدر ديالنا. هذا شنو غيدير لينا؟ غيكري لينا واحد الباكاج دوت جيسون اللي فيه غيكونوا لي ديبوندونس سكيبي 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 ام اي تي. دونك فوالا هاو تكري لينا الباكاج دوت جيسون ديالنا. شنو غنحتاج؟ غنحيدو هاد السكريبت هذا. شنو غنحتاجو في هاد الريستفول اي بي اي؟ غنحتاجو الاكسبريس وغنحتاجو المونغوز. هادو سي دي ديبوندونس اللي كيكونوا اون برودكسيون، غنحتاجوهم دورون طول لو لون ديال السيكل دو في ديال هاد اللوجيسيال اللي غنصايب ديال هاد لابي. دونك هاهما تانستالاو لينا هنايا و اون ديفلوبمون باش نسهلو علينا الريديماراج ديال السيرفور. غنانستاليو نورمال بور المومون. هادو هما اللي غنحتاج. دونك قبل ما على ما يتانستالا غنكريو السكريبت اللي غيمكننا باستعمال هاد النودمون. اب جي اس هو سميت الفيشي اللي غنكريه دابا. كره جميله. لاحظت بانني كندوي بحال داك المعلق ديال دوزين، ما علينا. دونك على ما تانستالا هاد النودمون غنكريو لو سيرفور ديالنا. كيفاش كنكريوه؟ ها هو تانستالا. دونك حنا نحيدو هادي باش مديرونجيناش. كيفاش كنكريوه؟ كنامبورطيو هاد اكسبريس فريم ورك ديالنا وكنلونسيو لابليكاسيون اكسبريس. دونك حنا كرينا واحد لابليكاسيون كنابليوه هنايا. هنا شنو غنديرو؟ غنقولو لديك لابليكاسيون ديالنا تيكوتي لينا في واحد البور. سكيفي فاش غنديرو لوكال هوست 3000 مثلا اللي هو البور با ديفو في النود جي اس، غيمشي لينا لهاد السيرفر وغناخدو لي ريسبونس و لي ريكويست مع هاد السيرفر. غنديرو الدراري متفقوش عليا في لونجلي رانا على قد الحال. فوالا نتيستيو هاد البود كود هذا بعدا واش خدام. npm start بلاص ما تقدر تكتب node-mon app.js npm start ها هو ايكود اون بور. دونك حنايا هنايا بالاكسبريس درنا ليكود في واحد البور، كرينا السيرفر ديالنا. دابا الا بغينا شي روت مثلا شي اند بوينت، نعطيو مثلا روت لوكال هوست سلاش يوزر. هنا شنو درنا؟ هاد لابليكاسيون كتسمى واحد الميدل وير. هاد الميدل وير اون فوا كيلقى اليو ار ال سلاش يوزر كيدخل هاد الكول باك. هاد الكول باك عندها كوم بارامتر، عندها دو بارامتر، الريكويست اللي هي اللي كتكون في الانبوت وداكشي، والريسبونس اللي هي اللي كيريتورني لك السيرفر. دونك مثلا حنا الا دخلنا لهادي غنديرو ريسبونس بوين سند واحد لا ريبونس، نديرو ميساج we are in slash user middleware مثلا. دونك شتي كيفاش كيريديماري ليك هداك بالزربه. غنتيستيو هادشي اللي درنا حتى الان. لا خويا ما ريستوريش هادشي بالروج. دونك لوكال هوست 3000 سلاش يوزر
ها هو قال لك هنايا ميساج وي ار ان ذا يوزر ميدلوير. الا ما كانش كتكتب عندكم بهذه الطريقه تدخلوا واحد ليكستونسيون اللي هي جيسون فيو. صافي هذه هي الراوتينغ كلشي في داك ان قلت لها في الراوتينغ ان اكسبريس. دونك حنا ما غنخدموش بهذا الراوتينغ، غنديرو داكشي منظم بيان سور. هنا واحد ليكزامبل ديال الراوتينغ. فوالا حنا شنو بغينا يكون عندنا؟ بغينا يكون عندنا في نوتر ابليكاسيون واحد اليوزر ياك. هذاك اليوزر شنو غيخصو؟ واحد الموديل. الموديل شنو كيدير؟ الموديل كيديفيني اليوزر. دراري غنخدم بلونجلي وفرونسي والعربيه في كلشي، اجريو معايا. غيديفيني لينا اليوزر ديالنا، وهذاك اليوزر غيكون عنده دي شون. هادوك لي شون غيتموا عليهم دي كونترانت، مثلا بحال واش ريكوايرد، المينيموم لاند ديالهم، ماكس لاند، فهمتوا؟ دونك بوغ فيغ هاد ليطاب الاولى، ايطاب 1 ايطاب 1 ولا ايطاب 1 ما علينا، ليدوكاسيون كما قال منانوك، تعلموا. ايطاب 1 كرياسيون دو موديل. دونك غنكريو الدوسي ديالنا مودلز. في الدوسي مودلز غنكريو يوزر دوت جي اس. بوم غن امبورتيو شنو نحتاجو؟ مونغوز ريكواير مونغوز. و كوم بون براتيك غنديرو واحد سكيما بلونجلي، شيما فرونسي، فهمتي؟ مونغوز دوت سكيما. هذيك باش تصغر علينا نكتبها، مبقاوش ديما نديرو نيو مونغوز دوت سكيما ونديرو الحاله حاله. كريو نوتر يوزر سكيما اللي هو هادي اللي يلاه كرينا دابا نيو. هادي دابا هنا شنو كدير؟ هذا بحال كونستركتور، هذا ان كونستركتور ديالك. وما تنساوش موديل دوت اكسبورت، اكسبورتي هذا الموديل ديالك مونغوز دوت موديل يوزر سكيما. فوالا دونك دابا هذا شنو هما لي شون اللي غيكونوا عنده اليوزر ديالنا. نرجع شويه اليوزر ديالنا، حيت من بعد ان شاء الله نحاولوا نديروا هذا البروجي ونكملوه، نديروا ليه الفرونسين ديالو بلونغولار ونطلعوا شي بروجي نقي ان شاء الله. هذا اليوزر شنو غيكون عنده؟ الاي دي، نديروا له يوزر نيم، ايميل وباسورد. نديروا له واحد كرييتد ات، كنظن صافي بور لو مومون. دونك قلنا اي دي اللي هو بوان تايبس بوان اوبجيكت اي دي ياك. شنو عاوتاني كاين قلنا اليوزر نيم، يوزر نيم هكا كيكريو لي شون، كدير السميه ديال لو شون كتحل واحد لوبجي. هذاك لوبجي شنو كيكون فيه؟ لو تيب هنايا سترينغ، و زيدو زعما مثلا واش ريكوايرد ولا ماشي ريكوايرد، نقولو حنا ريكوايرد. ولا بغيتو تزيدو المين الماكس من بعد غنحتاجو هادشي في الفاليداسيون. غنديرو المينيموم لاند ديالهم هو 3 د لي كاركتير. كوبي هادشي بام يوزر نيم، ايميل، باسورد، هنا created at date، وهنايا غنديرو default في الدات، نديرو date dot now ميثود. دونك اللعيبة هكا. الباسورد نخليو مينيموم 3 وهذا نديرو ليها شي 5 بحال هكا. صافي هذا هو نوتخ موديل، هذا سي ان شيما. دونك هنا اش درنا دابا؟ كرينا الموديل ديالنا.
اون فوا ليطاب الاولى كرينا الموديل غنديرو ايطاب 2 كرياسيون دي روت. دونك بلاص ما نستعملو هاد الاب دوت كات اللي درنا هنايا غادي غنحيدو واحد مبقاناش محتاجينه، غنخدمو بسكون ابل واحد الراوتر. دونك غنديرو راوتس ونكريو يوزرز حيت يكون في دوت جي اس. دونك حنايا شنو غنحتاجو هنايا؟ سمحوا لي دراري الطرطاق. غنحتاجو مونغوز، ولكن شنو نحتاجو الاول؟ قلنا الراوتر هو واحد لابليكاسيون تاهي بحال اب بحال الاكسبريس، اون ابليكاسيون اكسبريس اللي مكلفه لينا غير بالراوتينغ. كيفاش كيديروها؟ تقدر انت دير بحال هكا، دير اكسبريس ريكواير اكسبريس وتجي هنا دير كونست راوتر، ولا بغيتي تفهمتي الدهشر ودير اكسبريس دوت راوتر. هذيك نقيه فهمتي مفهومه. ولا تجي وتاخد هذه تحيد هاتي من هنايا تبدل هذه براوتر ديريكت ودير هنايا بوان سا غوفيون ميم. هذه كتبقى في سطر زوينه. وما تنساش ديريكت فين ما دير هكا اكسبورتي، دير موديل دوت اكسبورت راوتر باش من بعد ما طراش شي مشكل اللي ظهر راك ولا شي لعب. شنو غنحتاج عاوتاني؟ غنحتاجو الموديل ديالنا اللي هو اليوزر، فين حطيناه دراري نوغول في المودلز يوزر. ومن بعد غنحتاجو يمكن مونغوز، ولكن لحد الان مازال ما احتاجوش دونك ما نعيطوش ليها. الدراري دي كتقشر مع البحر وداكشي. دونك غنديرو واحد الفورما اللي غنمشيو عليه هنايا. غنديرو لو ار ال اللي هي مثلا سلاش api سلاش users. نديرو هادي لا تيست راوت، نديرو جو. الهدف ديال هاد لا روت شنو هو تيست if it's working. وشنو عاوتاني نديرو البرايفسي ديالها، واش بوبليك ولا برايفت، حيت من بعد غيكون عندنا دي روت بريفي فيهم غنحتاجو توكن وداكشي بابليك. فوالا دونك باش نكريو نديرو راوتر دوت جيت. الا دخلنا لسلاش تيست كما قلنا ليها هنايا، الا دخلنا سلاش تيست غيمشي لينا غي اكزيكوتي هاد الكول باك. غنديرو واحد الريز دوت سند ميساج عاوتاني it's working. تري بيان. دونك حنا شنو قلنا ليه؟ عافاك اسيدي فاش تلقى هاد سلاش تيست سير اكزيكوتي ليا هادي. غنرجعو لاب دوت جي اس ديالنا، وهنايا غنحاولو نفرقو ما بين لي زامبورطاسيون اللي كيقول لهم third part model وما بين داكشي اللي كنكريو حنا لي موديل اللي كنكريو حنايا. دونك هنايا غنديرو created modules وغنديرو const